يا مساء الفل. النهارده هنعمل حواوشي بلدي زي بتاع المحلات بالظبط واحلى وانضف كمان. اللي ما اشتركش في القناه او اول مره يشوف فيديوهاتي يشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. معايا هنا نص كيلو لحمه حمراء، طبعا هبشر عليها حته دهنه مخرجاها من الفريزر عشان تبقى سهله معايا في البشر. بشرتها ناعم زي ما انتوا شايفين، وما تحلاش الحواوشي من غير حته الدهنه دي طبعا. بعد كده هحط بهاراتي، والبهارات دي لعبتك. هنضيف هنا ملح، فلفل اسمر، وكمون، وباربيكيا، وبهارات لحمه مشكله، وطبعا شطه. وطبعا دي طبعا راحتك انتي. بعد كده هحط شوية خضرة مشكلة، شبت وبقدونس وكزبرة، حاجات من دي بجد بتفرق في طعم الحواوشي خالص. وهحط معلقة بقسماط، وما تقلقيش ابدا مش هتغير طعم الحواوشي. معايا طماطمايه، بصلتين، فلفل اخضر وفلفل حامي، وهفرمهم ناعم في الكبة. وهنزل بيهم على اللحمة. طبعا اللحمة هنا كانت عندي مكتلة شوية لسه مجمدة، فهبدأ ان انا افكها كده من بعضها. وهنزل عليها على طول بالبصل وبالخضار اللي انا فرمته. طبعا الكميات دي بتضاعف كمية اللحمة. انا هنا مقللة البصل ليه؟ لان البصل لما بيكتر بيضيع طعم اللحمة. البقسماط اللي انا حطيته مش هيفرق ابدا ولا هيغير طعم اللحمة، لكن هيكتر معايا شوية الكمية. بنص كيلو لحمة انا عملت حوالي 14 رغيف حواوشي، وكانوا حلوين، ما كانتش اللحمة فيه قليلة، بجد كان حلو. بدأت اشكل اللحمة هنا كور، والاحسن ان انا ما افردهاش على طول في العيش، واسيبها شوية تتبل شوية في البهارات وفي البصل اللي احنا حطيناه. شايفين الكمية؟ كل ده من نص كيلو. بجد طعمه خطير وخرافة. هنا انا بحب العيش ده في الحواوشي. العيش ده بيبقى حلو، بيبقى فيه ردة كتير شوية، ولكن بيبقى جميل جدا في الحواوشي. هبدأ اخد الكورة كده وافردها جوه الحواوشي جوه الرغيف. وهبدأ اجيب كده شوية من الجبن المشكلة وهفردها عليه، ودي خطوة اختيارية، تقدري ان انت تستغني عنها عادي، مفيش اي مشكلة. تمام. عملت وكررت ده في كذا رغيف عيش، ان انا فردت اللحمة. طيب تقدري ان انتي ما تعمليش كل الكمية دي، وتقدري تحتفظي باللحمة في الفريزر عادي وتطلعها على قد التجهيز. وتقدري كمان تفرديها في العيش، وتمسكي العيش ده تغلفيه بالزيت، يعني تديله مسحة زيت، وتحطيه في كيس كده. وتحطيه في الفريزر. هيبقى حلو وهيطلع معاكي مش بايش خالص، وهيبقى جميل جدا. هبدأ هنا ادي مسحة زيت خفيفة جدا للعيش، لان ما تنسيش ان اللحمة عندنا فيها دهون وهينزل على العيش دوت. فهدي مسحة خفيفة بحيث بس ان العيش ما يتحرقش من فوق قبل ما يوصل له دهون اللحم. طبعا اساسي عملت جنب الحواوشي طحينة، بيبقى جميل جدا، وطبعا مخلل. شايفين الحواوشي جميل ازاي؟ مقرمش وفي نفس الوقت مش ناشف. وكمان الجبنة عاملة فيه تيست عالي قوي. بجد كان احلى من بتاع بره، وطبعا انضف، عارفين معمول ازاي. بألف هنا على قلوبكم، ومتنسوش الاشتراك واللايك. سلام.